ثم راجل ماخذ امرأة، واحد تاجر بقداه معناه لابس عليه، وعايش هو وهاك المرأة في الغاية والنهاية، لكن بعد مدة ما تعشروش، كيف ما يقولوا طبيعته ما جاتش موافقة لطبيعتها، اللي يعجبه هو ما يعجبهاش هي، واللي يعجبها هي ما يعجبوش. مش فرد طبيعة، مش فرد ذوق، مش فرد أخلاق، اتفاقوا. أعطاها طليقتها ومشات لضربوها. هاو كيف طلقها هو المرأة كانت تحب له. عدات 9 أشهر وولدت، جابته العيد. جاه الخبر، اللي جا خبره أعطاه البشارة، ومشى قضى ما يلزم من سمن ومن عسل ومن جلجلال للزرير ومن سميد للعصيدة، وقص وفصل للصغير ولمه، وقام بواجبه وما خلاش من جهده، وبعث لها القضية. وقعد ساعة يتفقدها بحويجة من جهة الرفاعة كما نقولوا والحضانة، عامل كأنه قاضي الفريضة أحكم عليه بشيء وهو طيب أمره قاعد ينفذ، وهو لا حكم عليه لا قاضي لحد، أما وحده هذا كولده على كل حال، وهذيك ما هي إلا أم ولده. أي جاء مكتوب هاك المرأة هذيك خذات راجل، هاك الراجل تاجر حتى هو وفي خير، وطلع يحبها محبة مفرطة، اللي يكسبوا الكل عمله لها بيعة وشريعة، وين يشري ملكة جديدة يكتبها لها باسمها، مرة دار، مرة حانوت، مرة هنشير، مرة فندق، حتى ولا صندوقها مليان بالعقود. الرجل الأول ملي تولد ولده ما شافوش، ما يعرفوش، ما يجيبش وجهه أمارة. كبر الوليد كما تقول انت عمل عامين ولا 3، شوقته نفسه حب يشوف ولده، بعث لها قالت وحشت الوليد، ماذا بيا نجي نطل عليه، ولا ابعثه لي الداري نشوفه، ولا البقعة أخرى وين يظهر لك انت. اللي جاء قال لها، قالت له برا قل له ما عندكش ولد. شنية؟ قال أنا ما عنديش ولد، ولدي موجود في البلاد وانا ما نعرفش وجهه كيف نوى، ما نلوح حياتي. ويقدم وخر يمشي للديوان، حب يقابل الشيخ القاضي. أي اليوم نهار مجلس، من غدوك الشيخ ما جاش، من بعد غدوة ثم نوازل من أهم، وهو يعطي في الجعالة لهك الأعوان. أي في الآخر قابلوا به الشيخ، قال له يا سيدي عندي ولدي أمه مطلقة وماخذة رجل آخر، وبعثت لها نحب نشوف ولدي ونطير منه وحشة، ما حبش تعرف بها بكل. قال له انت يا ولدي كيف لا تفعلها، لا نفقة لا حضانة، مو اسقط حق على ولدك. قال له لا يا سيدي، من اللي نزاد الوليد وانا قايم بواجبي اكثر من اللي لو كان حكم عليه الشرع، وكان تحب شهود حاضر. قال مليح، تعرفش كيفاش ايش يا عون الساعة شكون ماخذة هي تو؟ قال دي ماخذة فلان الفلاني، وتسكن عنده في داره في الحومة الفلانية. قالوا بركش على نفسك، وغدويك يمشي لها العون، غدويك الحي عند العصر اقعد في قهوة، اما قهوة تحب. قال له سيدي كيف كيف وين ندخلك انت؟ قالوا ما لا اقعد كما نقولوا في قهوة العطارين. غدوة اقعد ثم عند العصر هالعون هذايا يجيب لك ولدك يقعد بحذاك شوية طير منه وحشة.
شربوا كويس روزاتا كان تحب، ولا شري له شويه حلوى، وكان يظهر لك شري له احويجات، ومنها يهزوا العون يرجعوا له لامه واعطيه اجره، ويعود كل انصيف شهر يجيب لك وليدك القهوه. هيا يا سيدي دوم حياتك ويجعلك منوره الى اخره الى اخره، يمشي على نفسه. لكن هاو الناس ما يخليو حد في راحه. ثم شكون من اصحاب الخير يمشي يجري يهزها بارده وسخونه لهاك المراه. راهو راجل كلول مشى للقاضي وماشي لزم عليك كل نصف شهر تبعث له ولد، والولد راهو اذا كان عرف بوه توا يهرب عليك. اش تعمل هاك المراه؟ تمشي لك تشري 100 عظم تحطهم في قفر، ونص تصدينا دجاج، وتمشي لدار الشيخ. قالت له يا سيدي اليوم جاك فلان الفلاني يحب يشوف ولده، انا ام الولد، واذا كان الولد استانس بيه توا يزهد فيا. قال مليح برجع على نفسك. قالت له هذه نعرفها عندك يا سيد الشيخ. قال اتهنى. من غد بك الراجل جاء على الصباح، خرج للسوق من حانوت لحانوت يقلب ويميل في راسه حتى لقى قماش اللي عجبه، قص منه كسوة لولده، سالو شاشية كونترا باكو حلوى قد الماهي على كل نوع. من عند الظهر وهو في القهوة والقليب يدق مش يشوف ولده ويساعده يفرحه. العصر ما جا حد، استنى ربع ساعة نصف ساعة ساعة وهو يمني في نفسه هاو تو يجي وهاو تو يجي وهاو راهم في الثنية حتى ظلامة الدنيا وذ المغرب. طاح الليل ما عاد يجي حد، تقطع الرجاء عظيم الرجاء. شعنا نفسه. من غدوك صبح في الديوان، قال يحب يقابل الشيخ. هاك العوان مشوه جابوه النهار الأول الثاني الثالث الخامس السادس السابع، شبعوا منه بالفلوس، والحين طابت بهاك البنك اللي قاعد عليه وكبيت شاطت وشمه بخشمه. اكمالة الجمعة رضاوا عليه قابلوا به الشيخ. قال له يا سيدي هاك النهار شكيت لك ووعدتني مش تبعث لي ولدي نشوفه في القهوة الفلانية، يا أخي لا ريت لا الولد لا الحول. قال له عاد أنا سيادتك مطلوب بيك تشوف ولدك ولا ما تشوفوش؟ قال له يا سيدي ما كنت اللي حكمت. أي قال له خرجوا عليه. هو يدحم واكل العواني مكبشين فيه يجبدوا أي خرجوه. شعر نفسه مغلوب. قال هالبلاد هذه أنا مازلت نقيم فيها قد. ابدا يبيع في رزقه ويقبض في الفلوس حتى باع الكل، وقال إذا ما وتاتك بلاد بدل بختها ولو يبدأ حجرها ازمرد ويقوت، وقصد ربي لبلاد أخرى ورب وملك ربي واسع. يرجع كلامنا لهاك الولد أكبر برشا ولا راجل، ماتت أمه مات راجل أمه، قعد له الرزيق الكل اللي هو حظ الزواج خطب بخذاء شكون ما يعطيهش ولد فلان. انهار ظهر له شرا فردة ذهب، جابها للمرأة قال لها هذه نحبك تحطها في ذراعك وما نحبكش تنحيها بكل كانش يصير. أي تقول أنت عام عامين 3 سنين وهاك الفردة ديما في ذراعها. يرجع علمنا وخبرنا لبوه ما واتتوش الأيام، التجارة متاعه ما مشاتش مليح، الرزق اللي شراه باعه، بدا يبيع باش ياكل حتى ما تبقى له شيء. اش مش يقعد يعمل في بلاد الناس؟ قال وكري بلادي ولو جارت عليا.
ما عندوش فلوس، شد على ساقيه بالمرحلة بمرحلة حتى وصل لبلاده. شاف واحد من أحبابه القدم، يا سي فلان، انت كيف سبتك؟ شني حال هكا، شبيك وليت هكايا؟ قال له قدر ربي. ايش القهوة؟ دخلوا القهوة، وجا فلان من أحبابه زاد القدم، تجدت النازلة، دبروا عليه قالوا له يمشي لولدك، راهو في خير ولا بس عليه. قال له ما نحبش انا نثقل على الناس ولو ولدي. قال له شبيه؟ يقول له يعطيك مش حتى نخرة باش تشري بهيم يا سيدي، وزوز شواري وقلال، وتعود تجيب المال للديار بكرة ودخل مع نفسك. عجبته الدبارة. وين يدار الولد؟ قالوا له تبهي في الحمى الفلانية. مشى دق، طلت عليه كنتو، شافت هاك الحالة وك الظنية، تسخيله طالب، دخلت تجري خطفت خبزة وجابتها له. قالها لا يا لا، مانيش طالب، أنا حموك. حمويا؟ نعم. قالها أنا بو راجلك، أنا فلان الفلاني. ما لوين كنت؟ قال وش بيك هكا؟ قالها الله غالب، طاحت بيا وذن الخفة. جيتوا اليوم باش ثماشي ما يعطيني ما كيتو كيت، قلت نشري بهيم وشويريات وقليلات ونعود نجيب المال للديار بالكراء ونخدم على نفسي. انا منحب نعيش في راس حتى حد. ما حبتش هي تعطلوا حتى يجي ولده، يمكن نهارتها غايب وما عندهاش فلوس حاضرين في الدار، سلت هاك الفردة من ذراعها وقالت له خذ وبرد براسك. راجلها لا فطن لا في النهار الاول لا الثاني لا الثالث، ما يكون يفطن ما نقولوا النهار الرابع. قال له وين الفردة نتاعك؟ مش قلت لك ما نحبش تنحيها بالكل؟ قالت له راهي هو ايه نسيت. قالت له راهو جا سيدي. سيدك؟ قال لها شكون سيدك؟ قالت له ابوك. ايه وقال لي ما حبيتش نعطله، سليتها من يده وعطيها له. قال عجايب، تو شوف. وخرج يطير ويطير وينشد حتى قالوا له بوه هاهوك في القهوة الفلانية. امشى للقهوة نعتوه له، ووقف قدامه قال له فيك فم وعين وتاقف على داري، ويشرع في طابقه ويعطيه كف ويخرج. الجماعة قاعدين مع ابوه قالوا له تجيب ولد ويعيش حتى يعطيك كف هكا في وسط قهوة قدام مليح والدوني؟ قال موش منه، من القاضي اللي يحرمني منه حتى طلع جافي، ومن أمه ومن القاضي، أما هو ما نلومش عليه بعد اللي ما يعرفش بالكل. الآخر امشى روح للدار، قال لها أعطيته كف في يدي زكاوي 10. قالت له شكون؟ قال لها بابا. قالت له مليح بارك الله فيك. هزت بسريها. قال شبيك؟ قالت له مش تحت مش دار بابا. قال علاش؟ قالت له انا ما نقعدش عند واحد عايق والديه. قالت شو ندخلك فيها انا بابا؟ قالت له لكن عايق والديك وولادك يطلعوا عايقين والديه ما حاجتيش ما نقعدش. وقتها رجع له شاهد العقل ورجع يجري ترماه في القاعة يبوس في ساقين بوه ويا بابا سامحني، وهزه حطه عنده في الدار والبيت المهمة ليه، وكل نهار يبوس له يده ويقول له صفي قلبك عليا. اليوم مش نحكي لكم حكاية من اسكندنافيا، السويد والنرويج والدنمارك. ما أبعد هاك البلدان هذومك على تونس، هذوما الغادي من إيطاليا من فرنسا من سويسرا من بلجيك من ألمانيا من هولندا. ومع هذا الحكايات تشبه لبعضها وتاخذ من بعضها، وهالحكاية هذه تشبه الحكاية من حكاياتنا متاع شحاء. قال لك واحد فلاح، واحد خدام فلاح، واحد
كما نقولوا احنا خماس. نهار هو يحرث في الهنشير متاع عرفه، وسكت المحراث وحلت في حاجة، جبد التراب عر عليها يلقاها وذن قلة. زاد حفر خرج هاك القلة هذيك، يلقاها مزبسة، حلها القاها مليانة للفم باللويز، كما يعطينا ويعطيكم من رزق الحلال الطيب. تفجع، بدا يخزر على اليمين وعلى اليسار، ما ثم حتى حد. عاود رجعها لك الحفرة هذيك وغطاها بالتراب، وقعد يحرث على نفسه وعامل نفسه ما فماش بكل. حتى عشات العشية ظلامت الدنيا، عاود جبدها خرجها من ثم ورماها على البغل وروح للدار. قبل ما يدخل احفر لها تحت الحيط وخباها، ودخل للدار ناوي ما يقول لحد. طعمه ربي، وهذا رزق ما تم عليه. لكن إذا كان يسمعوا بيه ما يفكوه له. قال ما نظهرش على نفسي حتى تتعدى مدة وفيها مدبر حكيم. لكن مرته عزيزة عليه وشريكة عمره ما ينجمش يخبي عليها. قال لها يا امرأة استغنينا، راني كنت نحرث لقيت قل بن باللويس، اسكت ما تقولش، توا نزيدوا شهيرين ولا ثلاثة من زمان ونمشيوا لبلاد أخرى اللي ما يعرفنا فيها حد. المرأة كيف تقول لها ما تقولش؟ ما كان قلت لها خبر، حط في الجرايد وفي الإذاعة، ما تخلي حد ما تخبروش. عالصباح دقت على جارتها الأولى، قالت لها تي ما سمعتش؟ سمعنا الخير. قلت لها مو راجلي القى كنز في الهنشير متاع عرفه. اما اسمعوا خيتي، براس الجاه ما تقولش، ها وريق العشرة. وقالت للجارة الأخرى والأخرى والأخرى والأخرى، وكل واحد تقول لها ما تقولش، وكل واحد مش تقول. حتى وصل للخبر للمولى الهنشير بيدو، ركب على حصانه وجاي يجري للكوخ بتاع الخماس، يلقى المرأة. قال لها كيفاش الكنز هذا؟ قالت له ما هو راجلي هو يحرث في الهنشير ولقى قلة مليانة باللويس وخباها وقال لي ما تقولش. بربي انت ما تقولوش. قالت له عارفي مليح. قال لها وين خباها؟ قالت له ما نعرفش ما قاليش. مشى على نفسه. في الليل جاء الراجل كان يحرث، قالت له تي مو عارفك كان هوني ونشدني على الكنز، ما نجمتش نكذب، انا نقول لك الحق، راه هو الكذب مو حرام، ما نجمش نكذب عليه. قلت راه هو لقى وقلة ومليانة باللويز الى اخره. قال لها يا مليح اللي عملت مبروك. وتعشى على نفسه ورقده الليل كله هو يخمم. على الفجر قام، اجبد القلة من البقعة اللي هو ردمها فيها ورماها على الكريتة وقال لها يقوم. لوين؟ قال لها مش توا عاد احنا ولينا نغني يوم بسيط، هيا نمشي ونعدي نهار في البلاد، احنا توا بكنزنا، علاش نحرموا نفسنا وما نرقوش وما نتخلعوش؟ قالت والله قلت الحق. اي ركبوا هبطوا للبلاد، خلاها قاعدة في الكريطة وهز هاك القلة هذيك، مشى حفر لها في بقعة أخرى وردمها بعد ما هز منها كايبة لويس، ورجع لمرته. أي اداها كما قول أنت القهوة ولا المطعم، صرف هاك اللويز هذاك وقال جيبوا لنا توا الفطور أحسن ما عندكم نحب. جابوا لهم الماكل اللي هاك المرأة عمرها ما سمعت بيهم حتى اسمع، وشراب من الأنواع الرفيعة، اكلات شربت. قال هيا روحوا توا. زاد خذا خبزة
رماها في المخلة متاعه وركبها وراه في الكريطة وشدوا ثنية. الخطوة متاع الكريطة جابت لها النوم، الوقت عنكوشة رقت، هي راقدة وهو شد هاك الخبزة وبدا يقص فيها بطريفات طريفات. رقدت يجي ربع ساعة، أرمى عليها كسرة خبز، فقت ملعوطة، لقت طرف خبز على وجهها، رجعت لنومها، زادت كسرة أخرى، زادت كسرة أخرى. قالت شنو هذا؟ قال ارقد ارقد، ما حتى شيء، المطر تصب بالخبز. وهو باقي في الثنية حتى وصلوا للهنشير متاع المعلم، وتعداوا قدام الكوري تواليل، يسمعوا في بهيم حاشاكم ينهق. فقت مرة أخرى، قال شنو هذا؟ قال لها أنا ما حبيتش نحكي لك من هاك النهار، أما مو عرفي تسلف فلوس من عند الشيطان، وقت اللي جاء المجال ما خلصوش، قعد الشيطان كل ليلة يجي يبدأ يضرب فيه وهو يصيح، هاك تسمع في الصياح متاعه، وهي مكوخرة بالنوم وبالشراب، ما فرزتش ما بين نهيق الحمار وصياح بنادم. أي وصلوا للدار، قال لها أي أدخل توا، في ساعة وتخبى في الدموس. قالت له ايش ثم؟ قال انا ما حبيش نقول لك سمعت خبر في البلاد وما حبيش نخوفك، قلت نوصلك للدار الساعة ونخبيك على خاطر ثم عسكر العدو مش يغور على البلاد. اتخبى انت ورقد على نفسك وسكر الباب مليح ومهجو وخليني انا ندبر راسي، خليني مش نعمر البكحلة ونطلع للسطح ونعمل اللازم. دخلت هي تخبات ومهجت الباب وغمت على راسها ورقدت، وقعد هو البراء، مرة يشد المكحلة ويجبد وجه، ومرة يهز حجرة ويرميها على السطح، والليل كله هو عامل هرجة وقيامة قد قامت. الفجر دق عليها قال لها يا حل افرح، قتلت منهم يجي 200 والقاو النازلة ما فيهاش فايدة ولو هربوا الكل، هزوا الموتى متاعهم وشدوا ثنية ونجينا البلاد. قالت له حتى انا الليل كله وانا بين نومين ونسمع في قعقعة السلاح. اي طلع النهار، زرقت الشمس، يسمعوا في الركيض، خرج يطل، قال هذا يعرفي، وخلط المعلم راكب على حصانه، اهلا على السلامة يا عرفي. قال اسمع، قبل كل شيء وين الكنز؟ كنز؟ ايه نعم كنز، اما كنز؟ قال له اللي لقيته مردوم في الهنشير متاعي. انا؟ ايه نعم انت مال انا؟ قال له ما في عرميش. قال له ها مرتك، اجي لهوني يا مراه، انت مش قلت لي راجلك القى قله مليانه باللويزه؟ قالت له وين عم سيدي؟ وقال لي ما تقولش، لكن انا خفت منك قلت. قال عمري ما سمعت بهذا، هذه ما ثماش المراه هذه مكوخه ولا انت شنيا؟ تراه قول لها بربي وقتاش لقيتها القله هذه؟ انا ما في علميش بهذا هذه. قال لها تي وقتاش؟ قالت له كيف اليوم القى الكنز من غدويكا صبت المطر بالخبز. شنيا باش؟ قالت بالخبز. شو بالخبز؟ مطر تصب بالخبز؟ قالت له صبت عينه بالخبز. وقتاش هذا؟ قالت له مو ليلة اللي محلات العدو غارت على البلاد وتنصر عليهم هو وقتل منهم 200. شو الهبال هذا؟ وقتاش يلا محلات العدو جد غارت على البلاد؟ قالت له عجايب، مش ليلة اللي الشيطان يضرب فيك وانت تنهق كيف البهيمة؟
قالوا عليه. قال له عاد صار انت عارف تسمع كلام واحده كيف هذيا، ما في علمكش اللي هي ناقصه عقل. ومشى الراجل على نفسه، وهو زاد شهيرين ولا ثلاثه، وهز شلقاته وملقاته وهز القليله وركب مرته في الكريطه وشدوا ثنيه مشاو البلاد اخرى اللي ما يعرفوا فيها حد، وبدا يصرف ويشري في الديار وفي الحوانت ولا شه بند التجار. هاك العام ليلة كنت سهر في التياترو، وقت الراحة ما هم يتلموا برشا ناس في السقيفة وفي الباركون متاع التياترو باش يتكيفوا سواقر ويبدا وغلي وحديث ودزني وندزك. قامت عركة ما بين زوز من الناس، هما متهمين والحف وبرانس كأنهم أعظف مجلس كبير، وبداوا يسمعوا في بعضهم في كلام يقشعر الدم. حتى واحد بدا يقول لاخر خيري في كرشك، نسيت وقت اللي كنت ملبسك برنوسي، نسيت وقت اللي كنت تبات وتصبح عندي في الدار ونطعم فيك. يا اخي الاخر قال له ما اوطاك لبعد، الناس يتكلموا على الماكله لكن ما نلومش عليك، اصلك كنود. اي ضرب الناقوس دخلنا، لكن قعدت هاك الكلمة كلمة كنود هذيك ما فهمتاش، قعدت تحفر في قلبي. وانا من طبيعتي نبدا نبحث على العله وبنت العله والقاضي باش مات، ونفركس كل مثال شنو هو اصله وكل كلمه شنو اللي كان فيها سبب. وساعات تمشي مبالي وساعات ترجع، حتى لهاك المره نهارنا في الاذاعه وجا الشاوش قال لي ثم طفله تحب تكلمك. خرجت لها قالت لي انا من جهه بربه ولا البطان ولا شنو هو، قالت نحب نجي عندك في الدار. لواه؟ قالت راهو بابا طردني انا وامي، امي مشات عند خالي وانا ما لقيتش نمشي، هاني ركبت جيتك لهوني مش تقع عندك في الدار. قلت لها مرحبا اقعد. نهار هي تحدث في الدار على ابوها، قالت او اصله كنود. قلت لها ايش معناه هذا؟ قالت حكايه هذه. قلت لها يعقد احكي لي. قالت على هاك السلطان انهار واقف في الروشن، تعدى طالب تحت السرايا، يا كريم تاع الله يا كريم تاع الله، رمالو زوز صور دي، هزهم الطالب قلبهم خزر لهم ليح لقاهم زوز صور دي، هز راسه قال له اصلك كنود. السلطان دخلت له الكلمة من هوني خرجت من غادي، ما فطنش بيها ما ردش باله. لكن بعد في الليل اتفكرها، قال يا وزير ايش معناه كنود؟ قالوا يا سيدي انا عمري ما سمعت الكلمة. قالوا نشد لي عليها وجيب لي مغوي بخبر. النهار الاول الثاني الثالث ايش عملت يا وزير؟ قالوا يا سيدي ما لقيتش. قالوا من الوه عاملك وزير انا، اي مرة اركب وامشي للبلدان وامشي للصحاري وامشي لوين يظهر لك وما نشوف وجهك الا بهاي الكلمة هذه، ولا ما ترجع ليش مش لازم. اركب هاك الوزير وخرج من البلاد، كل البلاد اللي يوصل لها يقعد فيها هاك الجمعة نصف شهر ينشد يبحث ومنها يركب. نهار عشت عليه العشية في الخلاء، يلقى خيمة، أي قال نبات هون، وقف قدام الخيمة حنحن الحصان، خرجت الطفلة عالسلامة مرحبا، قال لها ضيف ربي، قالت تفضل. شدت له الركاب هبط، فرشت له زربية قعد، هبطت على الحصان، ربطته وحطت له طرف شعير قدامه،
جابت قلة المال للراجل، صبت عليه غسل طرافه، هما هكايا وشايب جاء بوها. خرجت له قالت له عند نظيف، وراه وجهه ما يخيبش، ظاهر فيه كبير قوم. قال لها انا ما نجمش نقعد، جيت باش نقول لك اللي انا مش نبات الليله مع الغنم، وباش ما تحيرش عليا، لكن اجا معايا نذبح لك علوش وعمل له كسكسي ومسلان. خرجت معاه. كيف وصلوا للغنم بدا يقلب من علوش لعلوش، هذا ايه هذا لا هذا لا، ومنها قالت تي هو الواه علوش تي مو برشني يكفي. تخلى المعيز يختار، ومنها قالها اي مش لازم برا مشي اذبح له صندوق. هي اعطته باللفته وعيط لها قال لها يا عيشه يا عيشه تي فرير جزي فرير صاير. قالت له مليح يا بابا. هي دارت قال ايش هيج مش لازم ديري له كسكسي بشويه حليب. مشات طيبت كسكسي، سقته له بالحليب وحطت له يتعشى. تعشى ورقد. قام في الصباح مروح، رمات له على الحصان، شدت له ركب، هو جاي بقي فيها بخير، وهي قالت له لا تنوم لي يا هنود، اصل بابا كنود اللي قرشت الكلاب عصاته عمره بالخير ما يجود. قال له حدك ثم، ولا هبط وقالها هذه اللي جابتني عليها، جيت على خاطرها وقاعد ندور من بر البر. ايش معناه الكلام هذايا؟ ايش يحب يقول كنود؟ قالت له كنود معناه طالب، الطالب اللي الكلاب قرشوا له عصاته وقت اللي يقف يطلب على الدوار ويخرجوا له الكلاب ويبدا يهيب عليهم بعصاته وهم يقدموا له فيها. هذاك كيف يتبدل عليه الحال ويولي مبسوط ويولي دز الخير في الخير بالركبه، يقعد باقي طبيعته طالب وعمره ما يجود بالخير. بابا راهو قال لي باش يذبح لك علوش، ومنها ندم على علوش قال برشني، ومنها قال لا سردوك يزي، ومنها قال عمل له فريرج، ومنها قال كسكسي بالحليب، على خاطر اصله موش حاجه. من حينه انزل على الحصان ويجبدها مشاف حتى وصل لبلاده. مقابله للسلطان قال له يا سيدي راهي نازله فيها وفيها. قال عجيب، مال انا وليت اصلي طالبه. قام من حين مشى لدار الحريم، مشى لامه كب على راسها قعد بحذاها. جات القهوة قعدوا يتحدثوا من هوني لهوني، ومنها قال لها يا امي شكون بابا؟ قالت له 7 الطاف. ايش معناه شكون ابوك؟ قال لها معناه شكون بابا؟ يزي يا ولدو. قالت له بوك ما هو السلطان المرحوم. قال لا اصدقني. قالت له ما عندي من اصدقك، هذاك هو الكلام. القاها ما في عينها طب، ما مستعرف بشيء. دبر لها في حيلة كيف ما يقولوا في الخرايف الكل. بعد بمدة اشتهى المحمص، اجا افطر معايا يا امي. هي مدت يدها وهو غطسها لها في المحمص، تغلي وتفرق المرات شوات. قال لها ما نسيب لك يدك الا ما تصدقني وتقول لي شكون بابا. قالت له وليدي مالا اذا كان الكذب ينجي الصدق نوجه، سيب لي يدي. سيبها. قالت له راني عمري ما ولدت انا، وعمره ما شقني ظناء، وقد ما داويت وما كتبت وما عزمت وما بخرت وما شربت قراطس، عمره ما شقني ظناء. حتى سمعت اللي السلطان ناوي مش ياخذ امرأة باش يخلي ولد اللي يخلفوا على الكرسي. دبرت في حيلة. ثم طالب يسكن في عشة البرة من البلاد، ساعة ساعة يجي يطلب قدام السرايا. نهار عيد
جات مرته عطيتها حويجات، ولت ساعة ساعة تجي هي نحسن لها، حتى نهار شفتها كرشها بدات تكبر، تفاهمت معاها ومع رجلها وكريتهم بالفلوس باش كيف تولد المرأة تجيب لي الصغير. وقعدت كل نهار نزيد نربط حاجة على كرشي، ما وصلت هي لشهرها إلا ما أنا وليت كرشي في حلقي. والسلطان فرحان وفي خلافات من عقله، وناس تفصل وتطرز وتحضر في حوايج الصغير. ليلة اللي ولدت راجلها جاب لي صغير تحت دربالته. قلت يا رسول الله يا جبريل، خلطة القابلة متفاهمة معاها زادة وكريتها، السلطان يمشي ويجي يستنى، قامت صغاريته ولدت. وليدي ربي أراد بك الخير، كنت مش تجي طالب، هاك جيت سلطان، ولا سلطان إلا الله. والسلطان مش بوك وانا مش امك. قال يبدا هذه هي النازله. الطالب عقلني وعرف اللي انا ولو سلطان كيف ما هانش بيا نعطيه اكثر من الصور دي. عرفني لا طالب، ما يكون اصلي الا طالب. على كل حال هذيك سلطنه وهذه سلطنه. هذه حكاية فرنسوية للصغار باش يربيوا الإنسان على ماكلة حقوق الناس، على ماكلة عرق الجبين. ما نعرفوا اللي الإنسان اللي تخدمه يلزم تخلصوا في أجره حبر ما يكمل الخدمة. يعني العرق في جبينه مازال ما شاحش، تدفع له فلوسه. مش اجا غدوة ولا توا ما فوقيش يلزم اخر ضربة مدلو فلوسه. هذا من غير كلام على اللي ياكلوه في حقه، اللي يخدم الانسان وما يعطيه شيء ولا يعطيه كسر خبز. يحكيوا على واحد فلاح جاب ولد يخدم عنده، عويزب مازال لا يعرف لا خير لا شر، وكيف ما يقولوا بقر الله في زرع الله، هاك اللي يقولوا يرقد الحشيش في فمه. يعني قلب طيب مش مزور، لا يتحذر لا ينوي الشر في الناس، والعقيل على قده زاد. هاك الفلاح هذاك بدالك حارث عليه، يقوم من النوم قبل الناس يرقد آخر الناس، والخدمة الكل على كتافه والأتعاب الكل ليه، الخدمة الصعيبة الحاجة الثقيلة الكل هو، وهو فرحان ولا عمره قال ولا تعبت. ولا المعلم يقول له على حاجة يقول له خلي الغدوة، والمعلم متهني بيه على كل شيء في جميع الخدم. خدم عنده عام، آخر العام ما أعطاه شيء، هو مشحاح وظهر له اللي هو مزور. قال كيف ما نعطيه شيء، مش تلزمه يقعد لوين عنده مش يمشي، وكيف يقعد نربح الخدمة متاعه، هو خدام وصاحب ذراع. وعلى كل حال هو منين يعرف قيمة الفلوس. والولد زاد ما طلب شيء، ما قالوش يا عرف يا وقتاش مش تخلصني. زاد العام الثاني ما أعطاه شيء، زاد العام الثالث أي قال يا عرفي أنا ماشي على نفسي راهو، علاش زيد اقعد، شكون غيرك، شكون ما قال لك كلمة؟ قال لا ما قال لي حتى حد، أما فيه البركة. هاني خدمت لك 3 سنين خدمة بالقلب، أي أعطيني أجري خلي نمشي على نفسي. الراجل قلنا مشحاح، ماذا به ما يعطيه شيء؟ مش ممكن لازم يعطيه حاجة.
قداش مش يعطيه، قداش مش يعطيه. يقول لك هذايا ما يعرفش قيمة الفلوس، يرمي يده المكتوب ويمد له 3 ريالات. قال له هذوما 3 ريالات، ها هم كجدد نبرة، مازالوا كيما خرجوا من الطابع متاعهم، كل عام بريال. الولد ولو ما يعرفش قيمة الفلوس، على كل حال ظهر له شوية، ظهر له يزبلح فيه، لكن مش يقعد يتعارك معاه. هو لا يحب لا عرك لا شقلالات، اسكت على نفسه وقال بينه وبين نفسه ما عنده وين يمشي بيهم. اللي ياكل عرق الجبين لازم يجي نهار ويخلصوا ثاني وثالث. ارماه هاك 3 ريالات في مكتوبه وبقى عارفه بخير وشد ثنية. يغني ثيقته في المولى في هاك اللي من فوق يخلص الحقوق. برا ماشي برا ماشي ويغني ويطوح، وإذا به لقى شويب قعد في الثنية. قالوا تي هاك تغني، شنو اللي مفرحك؟ قالوا علاش ما نغنيش، كملت خدمتي ومروح لبلادي لأهلي ومالية وأجري متاع 3 سنين في مكتوبي، مش تحب آخر؟ قالوا تي قداش خذيت أجرك؟ قالوا 3 ريالات كاملين متاع 3 سنين. قال له اسمع، أنا رجل كبير وما عادش نجم نخدم، وانت صغير والدنيا قدامك والمستقبل قدامك، أعطيني هاك 3 ريالات، أنت ما زلت تخدم وما زلت تصور أكثر منهم. قال له تفضل. خذاهم من عنده الشيب وقال له اسمع، أنت كيف قلبك كبير اطلب 3 طلبات، اللي تطلبه راهو ربي يجازيك بيه. قال له ايش معناه نطلب 3 طلبات؟ كيف ما يقولوا في الخرايفة. أي مليح، نطلب مكحلة، ايه، ونطلب مزود، مليح. والثالثة قال اش نطلب زعما، اش نطلب اش نطلب اش نطلب؟ اطلب. قال له انت في بقعتي. قال له اطلب القبول. قال له شنو القبول؟ قال له كيف تقابل حاكم ولا كبير ولا ملك يبدأ كلامك مقبول عنده، واللي تطلب يجازيك به. ومد له مكحلة ومزود وبقاه له لد بخير ومشى على نفسه. مشى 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 ومنها رجع على ثنيته حتى وصل للهنشير متاع عرفه. يلقاه تحت شجرة يجمر في عصفور مش يرمي عليه حجرة ويشده. قال له تشتعمل يا عرفي؟ قال له مش نشد هاك العصفور. قال له استنى هاو المكحلة وحط العصفور في النيشان. حط العصفور في النيشان وجبد عليه هبط. طار مسافة قصيرة وطاح. جاء في بقعة بكلها سدرة وقندول وشوك. هاك العصفور كيف طاح جاء في وسط شوك. كيفاش مش يعمل له هاك الشايب؟ هبط في القاعة، اتمد على طول وبدا يمرد حتى دخل تحت هاك الشوك، ويمد في يده باش يوصلها للعصفور. وإذا بيه الولد اش عمل؟ جبد المزود حطه على صدره وحط القصبة في فمه ونزل عليه وبدا يضرب يزمر. يضرب لك فيه زندالي يعمل 66 كيف. الشايب من غير ما يشعر وقف، ما نجمش يغلب نفسه. هاك المزود هذاك مرصود كيف واحد يضرب به، اللي يسمع يقوم يشطح. هو يحاول باش يقف والشوك يدق فيه. يزي قالوا بطل من الضرب، الاخر زاد في الطنبور نغمة.
حتى ولا الشايب يشطح، وهاك الشوك شرق له حوايجه وجهه ويديه وساقيه ولا لحمة ودمياته تسيل. الولد ترحل باقي يضرب في المزود والآخر باقي يشطح والشوك يقطع فيه ويعيط يزي يزي يزي، حتى قال له خذ هالكيس هذايا هاو مليان باللويز ويزي. ارماله الكيس خطفه الاخر وبطل وشد الثنيه مشى على نفسه. اش يعمل الشايب؟ مشى للحاكم مرضرض بدنه الكل مقطع ودمياته تسيل. قال له الحاكم اش بيك؟ شكون اللي عمل لك هكا؟ تعرضوا لك في القطعيه؟ قالوا لا صانعي يا سيدي. حاسبته اليوم ومشى على نفسه، في عوض اللي يمشي على نفسه شدني هاوش عمل لي، وزاد فك لي كيس فيه ماكيت وكيت لويز. تسيب بتعوان الحاكم الدور، لقاو الولد شدوه جابوه نزل ظهره. الكيس متاع الراجل في مكتوبه باللويز متاعه، والشايب في هاك الحالة هذيك أحكم عليه الحاكم بالمشنقة. يا سيدي مظلوم يكذب عليا قال شيء المشنقة، وهزوه للمشنقة. كيف وصل كما يقولوا نطعة الدم؟ قالت هو اللي مش يموت مو يشهيوه. قال الحاكم ايه حق، اش تشتهي يا ولدي؟ قال المزود متاعي، انا راجل مغروم ماذا بيا نعمل الاستخبار قبل ما نموت. الشايب اسمع قال لا يا سيدي ما تعطيهولوش، هو ما خذا المكحلة والمزود وقلنا القبول. الحاكم قبل عليه هاك المطلب هذاك وقال جيبوا له المزود نتاعو. جابوه له اخذاه حطوا بين يديه ونزل عليه بذراعه وهو زمر التزميرة الأولى، وهاك الحاضرين الكل تحركوا، الحاكم والكاتب متاعه والشناق والناس الكل. هو زمر التزميرة الثانية والجماعة الكل ولاو يميزوا، ولاو كلهم يشطحوا كيف الشناق، والشناق سايب الحبل بالكل. زاد هو في الضرب زادوا في الشطيح، الكل يضربوا فيه في زنس مخروقة تقول عليها نعيمة الجزائرية، تقول عليهم الغبابي وبناته. والشايب يشطح ويصيح ويقول تايب، راني نكذب عليه، راني ما خلصتوش في أجره، اكليته في عرقه. والحاكم سمعوا وفهم النازله قالوا يزي يا ولد يزي يزي يزي، هاي يزي النروز نتاعك ولا بطل. والحاكم آذن هاك الشايب على هاك الشايب بالحبس على خاطر ما كفاهش اكلا حق الخدام نتاعو، زاد شكابيه بالباطل. والولد ارمالك مكحلته على كتفه وهز مزودو وهاك اللويزات اللي في الكيس خلصوه ثاني ومثلث في 3 سنين خدمة نتاعو.